السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ميدوشا. ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم راح ندير معكم كسرة الرخسيس او الكسرة اليابسة. نتمنى ان شاء الله تعجبكم ونمروا للمقادير والتحضير على بركة الله. هنا عندي دو بول تاع سميد، زوج كيلات سميد شويه تحت المتوسط، دو بول دو سمول فين. لو بول يفي 350 غرام، يدير 350 غرام الكيله. دونك زوج كيلات فيهم 700 غرام. رايح ندير زوج قرصات متوسطين، جو فيغ دو غالات موين. لا سمول سي سيلسي كو جيتيليز لو رونار. دونك هنا زوج كيلات كما قلت لكم رايح ندير زوج قرص كسرة. عندي هنا كاس ونص ماء على درجة حرارة المطبخ، ونص كاس زيت، وملعقة صغيرة خميرة. دونك ملعقة قهوة مش معمرة بزاف، خميرة يابسة. اون بتيت كويير كافي و اون دومي كويير كافي لوفور سيش، اون دومي كويير كافي سكر، نص ملعقة قهوة سكر، وملعقة قهوة معمرة مليح ملح. Donc une cuillère à café bombé sel. Après vous mettez le sel à votre convenance. Donc chacun. نغربل الدقيق تاعي نعقبو في السيار هذا. دونك شتامي لا سمول ونفرغ الزيت. دونك l'huile demi verre, le verre il fait des 220 ml, ça fait à peu près 130 ml d'huile. نزيد عليهم الملح على جهة والسكر والخميرة على جهة. Donc je mets le sel d'un côté et le sucre et la levure de l'autre côté. Je travaille bien la semoule avec l'huile. نبسس مليح الدقيق تاعي، ومن بعد نبدا نزيد الماء. دونك لو كما قلت لكم الكاس يدير 120 مليلتر، درت كاس ونص في الدقيق هذا باسكو الدقيق هذا يشرب. فوالا ندير الكاس الاول فرغته، والثاني هاني نزيد منه بشويه. Donc l'eau à peu près 330 ml, parce que le verre il fait 220 ml. ومن بعد نتوما حسب السميد تاعكم، كاين اللي يشرب وكاين اللي ما يشربش. ديروا الكاس الاول ومن بعد زيدوا بشوي هكذا. نلمها مليح برك. دونك جو راماس لا بات هكذا، ونغطيها واحد ال5 دقائق، خليها تريح واحد ال5 دقائق. جو لا كوفر جو لا ليس ريبوزي 5 minutes avant de la travailler. والان بعد 5 دقائق ندلكها مليح، على بالكم الكسره تحب دليك بالكف. دونك يفو بيان لا ترافايي لا بات دو لا غالات. راكم تشوفوا هاي شربت. دونك لا سموله لا بيان ابسوربي الليكيد. Donc il faut la travailler jusqu'à ce qu'elle devienne lisse. هكذا نخدموها مليح، ندلكوها حتى تولي رطبة. فوالا كما راكم تشوفوا حتى راكم تشوف كيفاش تولي. نقسمها على زوج قطع متساويين. دونك je la partage en 2 boules égales. ونبدا نلم الاولى، نلمها مليح بالكف. faut bien appuyer avec les paumes des mains et la tourner pour la bien travailler. راكم تشوفوا هكذا نلمها مليح. ونوصلها الحواشي ثاني لي كونتور، faut bien les lisser. ونجيب un torchon et je la remets sur le torchon, je couvre, je la laisse sécher un petit peu en attendant que je travaille l'autre. دونك هنا نخليهم ينشفوا، نروح نخدم الثانيه، ومن بعد نولي الاولى نحلها بالحلال. وانا نحلها حلوها يعني كما حبيتوها رقيقه، حبيتوها خشينه، نحلها متوسطه. Voilà, une épaisseur de même pas 1 cm, à peu près 1 cm, mais moins quand même. Donc هكذا نعدلها ندورها. يعني الكسرة هذه ولا هذه الوصفات التقليدية يحبوا الخبرة. ما تبالكم سهلة هكذا، مي حتى تتعودوا عليها باش تعودوا تقدروا ديروها. يعني المبتدئات لازم ما تيأسوش يعني. وهنا عندي مقله قديمه وكبيره. انا المقله هذه قديمه ونعت خليتها غير الكسره والمطلوع والمسمن. دير 30 سنتيمتر دو ديامتر، دير 30 قطرها 30 سنتيمتر.
نحميها مليح مليح في البدايه وندير الكسره تاعي ومن بعد نقص شويه النار. دونك je la fais bien chauffer la poêle là, et après je baisse le feu moyen ou un petit peu au-dessus de la moyenne. Je fais des سما خرجوها بالفرشيطه نثقبوها tout de suite مع نحطوها في المقله نثقبوها في دي ترو avec une fourchette tout de suite et on tourne ندوروها دائما باش طيب لنا من الجهات الكل كيف كيف هكذا كما راكم تشوفوا. ومن بعد البلايص اللي قعدوا ماوش طايبين مليح نضغطوا باي حاجه ان تروك كما هكذا ولا بان تورشون ولا نيمبورت اون ابي سور لي زون و سي ان بتي بو بلون. Voilà, donc jusqu'à ce que la cuisson elle est partout dorée. ومن بعد نكمل نواصل الثانيه ونولي لكم. فوالا اذا الكسره تاعنا ها هي لا غاليت لي دو فوالا بسهوله يجيو تجي رايعه تجي كي الكاطو بالخميره هذه يعني بكري كنا ما نديروش الخميره دوكا انا ملي عدت نديرها تجيني طريه وتجيني مليحه يعني ما جو ريغريت با دو ميت لا ليفور دودون. دونك ان شاء الله تكون عجبتكم وشهيه طيبه وبالتوفيق والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.